سيد تيواري، بتعرف إنه حفيدتك نسخة طبق الأصل عنك؟ شايف كيف عم تحكي مثل المحامي؟ اسمع جوجلو. أستاذ، لساتك واقف، ورجيهم الأوراق. ماشي. ورجيهم الدليل اللي معنا. ها؟ خلي السيد تيواري يشوف. ها؟ يلا بسرعة، يلا. تفضل الأوراق. توقيع بريا موجود هون. طبعا فيك تتأكد من التوقيع بنفسك سيد تيواري. شبك، ليش هيك عم تطلع فيني؟ اتأكد وشوف التوقيع بعينك، شوفه. بابا، عن جد هيك؟ ها، وقعت هون بخط ايدها. هذا هو توقيعها، ما؟ خليني ورجيها للسمان. ايه؟